السلام عليكم الاخوان والاخوات، نتمنى انكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد الاخوان. الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا واحد الجزائري جا للمغرب وتصدم الاخوان، شافنا داك الناحية ديال التطور وبزاف ديال الحوايج اللي ما عندوش في البلاد ديالهم، شي حاجة اللي بسيطة عندنا حنايا، انك تشوف بنكه تصرف اورو، تصرف شي حاجة، الناس خدامين بالليل، الناس خدامين بالنهار، شي حاجة easy عندنا حنا، شي حاجة عادية، وهما الاخوان داكشي عندهم يعني جا عجب. المهم الاخوان ما نطولش عليكم بزاف، نخليكم مع الفيديو، ما تنساوش تابوناو في la chaîne ولا abonné، ما تنساش انك دير like. يلا اخوان. نروح نبدل l'euro. دركا نسقسيك حاجه، علاش هما كيما اي بلد اوروبي عندهم بيرو تاع الصرف تشونجي، وكي تجي خارج تشونجي وشغل normal، شغل ما عندهم حتى مشكل؟ علاش حنايا لازم نروح نبدل في ال noir وما عندهمش ال noir هنايا؟ ما كاش، كي نخرج للزنقه ما كاش وين نبدل، ما كاش. هاو تلحق هاو كاين. كما قلنا لكم الاخوان، ان شي حاجة اللي انت عندك عادية وشي حاجة اللي عندك بسيطة، بانك انت راه شي حاجة تمشي تصرف بلا ما تشد ال service، بلا ما تشد الصف، بلا ما تشد ورقة، بلا ما خصك يتوسط لك شي واحد، هما عندهم داكشي ماشي عادي الاخوان. البنك كامل خدامين، ما كاش مشكل. ها voilà تاع الصرف. راني نتمشى في كازابلانكا الليل، صح بلاد الامان، ما كاش اللي يدنا منك، ما كاش اللي هم les magasins حلين في الليل. C'est un pays vivant، بلد نشيط. المغاربة شغل حيويين بزاف في حياتهم، ما نكذبش عليكم. واحد الحاجة الاخوان اللي شار لها في الفيديو قليل اللي غادي يفهمها مزيان، بانه هما من تقريبا مورا 9 ولا مورا 10 ما تيبقاش عندهم الامان في الجزائر. هو كما قالها في هذا الفيديو، قال لك بلاد الامن والامان عكس عندنا حنايا. البلاد هذه كيف بحال نعشقها، ما عندي بزاف les souvenirs شبان فيهم. راني نجي لهنا من 2006، عمري ما حصل لي مشكل، عمري ما صارت لي حاجة مش مليحة. لهنا راني في ال centre، ال centre-ville الليل، وكاين زنايق فارغين، كاين jamais واحد ما يتبنى منك ولا jamais. كما قلت لكم الاخوان، هذا السيد تيبان لي بانه فايت جاي من 2006، تيعاد هو تيجي للمغرب، عمرو وقعت ليه شي حاجة، عكس بعض المغاربة اللي تيمشيو للجزائر كاين اللي تيديو عليهم، كاين اللي تيديو لهم فلوسهم. اما كما تتشوفوا الاخوان راه بلاد الامن والامان. والله العظيم je suis vraiment شيء مشرف حقا. شوف هاوك Air Algérie مغلوقه، حنا نعرفوا غير نغلقوا، سد تغلق سد تغلق، هذا ما كان. هاي Air Algérie مغلوقه، ما كان والو، خايف بها بالخدامين تاعها راحوا في كيل الزيت، ياك الجزائريين كانوا يخدموا بها. معليش واش حبيت نقول لك، تغلق Air Algérie ما تغلقش Air Algérie، هذه البلاد حتكمل وتكمل تنمو وتكمل تعيش وتكمل تنهض وتكمل كأي بلد في العالم. كما تشوفوا الاخوان، شار لها القضية مزيانه، وبزاف ديال المغاربة اللي ما تيردوش على الجزائريين ان البلاد غادي في التقدم وهما غادي اللور، عكس فاش خاطبهم سيدنا الله ينصرو قال لهم باش انه يفتحوا الحدود ويكون التعايش والاقتصاد والامور تزدهر، ولكن العكس ديالهم هما الاخوان قال لك تعاودوا كلشي في الستان ستان ستان، هما حدهم، هما حنا غادي لقدام ان شاء الله، وهما غادي راجعين لله. هاي 10 تاع الليل، حبوا تفهموا المغرب على ينجح 10 تاع الليل راهم يبنيو، يخدم ليل ونهار، يبنيو ليل ونهار، ما كاش اللي يقول له ها او يبنيو، هاهم خدامين، هاي باطيمه هم يكملوا فيها، voilà هاهم بيهم l'équipe تاع الليل، هم كاع يخدموا. هما الاخوان شي حاجة جاتو هو bizarre، جاتو عجب بان المغاربة، اخويا راه المغاربة راه تيخدموا بالليل، يخدموا بالنهار، خدمة غادية، خصها بنادم خصو يميزي. هم كاع خدامين normal، شغلك في النهار وشنو هي 10 تاع الليل، l'équipe تاع الليل، c'est pour ça تطلع لك باطيمه مانيش عارف، جاها voilà équipe داخله équipe خارجه normal. هكاك تزدهر بلاد. Voilà، ما يحبسوش. صباح النور من كازابلانكا. جمعة مباركة، نروح نخدم على روحي. سلام. هاي في كازابلانكا ما عندوش هذاك ال parking يجي لك بالجيليه الصفراء، لا لا، voilà لهنايا وين يقاريو الناس كيما في اوروبا. كما قلت لكم الاخوان، شي حاجة اللي عندنا حنا تجينا حنا بسيطة وهما ما عندهمش كاع. وحاولت الكلمة الاخرى، قال لك المغرب كاوروبا، والحمد لله احنا غاديين في تطور ونماء ان شاء الله. ما عندي يجيب l'appareil لهنايا ب la carte crédit تاعك، تخلص شحال خلص parking وتجي رايح. هذا ما كان، n'y a pas de parking يجي لك بالجيلي الاصفر ويقول لك اعطيني دراهم. voilà voilà. السلام عليكم جماعه، خلصوا لي الصرف، alors حبيت نجي ندير الصرف. تجي لهنايا عندك la machine البنكه distributeur هذاك تاع البنكه، دير خدمات بدون صرف. هاهي خدمات بدون صرف، تكمل بالعربية اذا حبيت. ها صرف، تعطي لك شحال راهو الصرف. OK، Bienvenue au Maroc. نزيدكم هاد المعلومة الاخوان، ان دوك les cartes guichet هما عندهم يلا مؤخرا باش انهم ولاو عندهم في الجزائر، شحال هادي ما كانوش، كانوا خدامين بهذوك الانظمة ديال الاوراق، يعني انك لما تصرف خصك تجيب معاك واحد الرام ديال الاوراق وتجيهم وتشد الصف وتشد من الصباح حتى العشية باش انك لا تصرف على واحد 100 دولار ولا 150 دولار. Voilà TGV مغربي واسمو البوراق، الله يبارك عليهم، c'est des gens خدامين. Voilà train في deux étages. Vraiment il est bien. هذا هلو، هذا l'étage الاول. Voilà. المهم الاخوان، السيد راه غادي يحماق، هادشي غير في كازا، مازال ما مشاش انه مشى لطنجة ولا مشى لمراكش ولا مشى للرباط. السيد بغا يحماق الاخوان، وبزاف ديال الجزائريين الاخوان بزاف اللي تيسحبوا واش حنا باقي عايشين في ايام الجو الحديد ورمانا وبرطال ودوك الافلام القدام، هما الاكثرية ما عارفينش ان المغرب فايتهم بعد 100 سنة. نحوس على الكافيتيريا. اي الكافيتيريا. الكافيتيريا. Le départ du train est imminent. Attention à la fermeture des portes. روعة. Voilà ال menu تاع الكافيتيريا، كلش عندهم وما يحشموش بناسهم. ماشي نداير بابيشة وعيني ازرق، نداير مرأة مغربية عادية. المهم الاخوان، السيد حماق غير حماق حماق. هادشي راه قلت لك دار النهار، دارت النهار كامل وجا البوراق صافي بغيت الطبق بيه حماق الاخوان، باقي بيقول المغرب ديال بحال اوروبا، حيت هادشي ما عندهمش في بلادهم. L'image ما كاش اللي ينكر اصله، c'est تنظيم روعة. راك في اوروبا.